Coucou ميلوناس، coucou حبايبي، coucou بوبياتي، ان شاء الله تكونوا كامل بخير، فرحانين ومهنيين ان شاء الله. واخيرا رجعت لكم فيديو جديد واللي هو كيك الكرتون. يا ربي شحال هذا الشكل يدي العقل، كي تشوفوه قدامكم يهبل، والحشو اللي درته لكم الداخل ساهل ماهل، والبنه هكا بنه بنه رهيبة. L'essentiel حبايب قلبي، ما تنساوش قبل ما تبداو الفيديو تاعي ما تنساوش خلوا لي j'aime، الاشتراك وال commentaire، واللي مازال ما اشتركش تشترك. ودركا باش نقول لكم let's get started. ودركا الحبايب نبداو في الاساس تاع اي كيك واللي هي ال génoise. ال génoise عندي فيها 6 حبات تاع البيض مع 200 غرام تاع السكر، 200 غرام تاع الفارينه، 20 غرام تاع الكاكاو اي كاكاو، وعندي 20 غرام تاع الميكسو، وعندي تانيك وحده تاع الخماره. نحط المكونات كامل كامل في ال bol، يعني ما تطلع السكر مع البيض بعاد باش تزيدي المكونات الاخرين، لا لا. وهذا الشيء كامل على جال هذيك ال 20 غرام تاع الميكسو اللي درناها. وخليني باش نقول لكم باللي الميكسو هو اللي مسؤول على هذيك الخفة وعلى هذيك الهشاشه اللي تكون في الجينواز تاع اللي يبيعوا la pâtisserie، هكا باش نكونوا فاهمين علاش درناه. من بعد تخلطيهم كامل بال batteur، وين تتحبسي حتى تولي la texture كيما الموغانغ، هكا تولي ثقيلة فماك، عاد باش تحبسي وتروحي تجيبي ال moule تاعك سيداتي وتحطي فيها هذيك الجينواز تاعك، وتكوني déjà حتى ال moule غلفتيه كامل من قبل بورق الزبده، واللي حتى ورق الزبدة خطوة اساسية، يعني غلفيه بال bien. من بعد راح نروحوا باش نسقموا له السطح تاعو شوية من الفوقه. وخليني باش نقول لكم باللي في هذا الوقت تكونوا déjà شعلتوا ال cuisinière تاعكم من قبل، ولازم تكون سخونة حتى هي. ومن بعد ما تدخلوا la génoise تاعكم طيب داخل، تخلوها 45 دقيقة بالحساب عاد باش تفتحي عليها ال cuisinière، هكا بالدقيقة. من بعد تدخلي فيها cure-dent ولا موس، اذا خرج الموس هذاك ناشف اجبدي الجينواز تاعك، c'est bon راهي طابت لك. واذا خرج شوية مشمخ ولا شوية هكا تحسيه هكا l'essentiel تحس تصيبيه مشمخ، في ذاك الوقت زيدي لها واحد 10 دقائق، حتى 10 دقائق بزاف عليها. ودركا باش نروحوا لل ganache montée. ال ganache montée البنات عندنا 200 غرام تاع la crème fraîche، نحطوها في كسرونه ونخلوه ونحطوها فوق النار. Voilà، باش نقول لكم مكونات كامل، عندنا 200 غرام تاع la crème fraîche باردة و200 غرام سخونة و250 غرام تاع الشوكولا. هذيك ال 200 غرام اللي درناها في الكسرونه بعد ما سخنت لنا هذيك la crème fraîche تاعنا، عاد باش زدنا لها هذيك ال 250 غرام تاع الشوكولا. انا لهنا كنت درت mix بين chocolat au lait مع chocolat noir، هكا باش تفهموا. من بعد نجيبوا ال bol تاعنا، واذا كنت خصبت ولا كنت فت لكم كاش نقطة ما فهمتوهاش تلقاوني تحت في les commentaires، وباذن الله راني نجاوبكم كاملين. دركا زدت درت هذاك الخليط في ال bol، عاد باش نجيبوا لهنا هذيك ال 200 غرام تاع la crème fraîche اللي قلت لكم باردة، ماشي قصدي بارد، l'essentiel ما تكونش سخونة. ودركا باش تخلطوا من الفوق للتحت، تخلطوا بال bien بال bien بال bien، وما نقول لكمش على البنه كي يبرد. انا دارنا وحق ربي اللي كلاوهولي نصو، يعني كي جيت باش نمونطي ال layer cake تاعي ولا الكيك تاعي صرت نصو رايح، اقسم بالله العظيم. صح من حقهم اختي بنين. الا هنا شوفوا كيفاش يكون داير، يكون واحد شوية ثقيل. من بعد directement تروحوا تغطوه ب sachet en contact. واش معناتها en contact؟ لازم تلصقيه ديك ال sachet تاعك، تلصقيها في هذاك الكناج اللي خدمناه وتروحي ديريه في الفريجيدير تاعك، واللي لازم يقعد ليلة كاملة، soit génoise soit ال ganache monté هذا لازم تكوني درتيه ليلة من قبل وتبيت وتخليهم ليلة كاملة. ودركا شوفوا هذاك المنظر، هذاك اللذة هذيك، وي نخرجوا بالفيديو ناكلو. شوفوا شوفوا شحال يخرج شباب، شوفوا راح يرجع لكم متماسك بال bien. من بعد directement تروحي تجيبي ال batteur تاعك بوبياتي وتروحي تطلعيه، وراح يطلع لك يرجع comme crème، هكا باين راح يرجع comme crème، انا خاطر درنا la crème fraîche فيه. Voilà voilà، نطلعوهم حتى هو بال bien. وخليني باش نقول لكم ونكون صريحه معكم باللي هذه الوصفة وجميع يعني هذه التفاصيل انا كنت déjà قريتهم déjà من قبل، يعني في اول ما خرج ال layer cake كنت déjà درت هذيك الدورة، وكنت قلت لكم من قبل باللي soit الوصفة تاع الجينواز، soit الوصفة تاع ال ganache monté، soit عده وصفات، يعني كاين اللي شاركتكم بها وكاين اللي مازال ما شاركتكمش بهم، يعني كامل كنت déjà قريتهم في دوره. كيما قلت لكم كنت قريتهم déjà في دوره تاع ال layer cake، واكيد ما ندمش على ديك الدورة لخاطر vraiment استفدت. و même يعني هذيك الوصفة تاع الجينواز ولا الوصفة تاع ال ganache monté كي نديرهم 1000% مضمونين و1000% تخرجوا فيهم، يعني ديروهم وعلى ضمانتي انا. ودركا باش نروحو للحشو، واش جبنا فيه؟ جبت فيه chocolat à tartiner normal تاع اوبتيلا، جبت فيه ثاني شوكولا تاع المرجان بذوق البندق. هذا ال mix بين الشوكولا، هذه ال chocolat à tartiner في ال noir مع الشوكولا تاع البندق، واحد البنه يعطوها لك نهار اللي يرجعوا mix ما تيماجينوش. وثاني جبت الكراميل، توفيا كراميل، جبت ال feuilletine، جبت حبه تاع البنان قطعتها شرائح، وجبت ال sirop. دوك نقول لكم ال sirop واش درنا فيه. وجبت الجوز واللوز. الجوز واللوز جبت هكا، جيبي كمية صغيره، واش تتخيلي جيبي بزاف؟ غير شويه، وقليتهم هكا باش يعطوني بنه، على خاطر كي تقلوهم راح تجي فيهم بنه شابه اكثر واكثر. par rapport ال sirop البنات، قبل ما نقول لكم ال sirop، شوفوا الجنواز تخرج خفه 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 وهكا هكا، يعني ديروها، كيفاش نقول لكم يا بنتي، ديروها تعرفوا واش راني نقول لكم، تخرج هشاشة هايلة من مليار في المية. دركا خليني باش نقول لكم ال sirop واش درت فيه. درت فيه زوج كيسان تاع الماء مع كاس تاع السكر، غير يغلو ويشدوا الغليه طفوا عليه وخلوه يبرد. هذا ما كان، يعني حاجة سهلة مهله. ودركا باش نروحوا كيف كيف للمونتاج تاع الكيك تاعنا. بعد ما درت هذيك الجينواز، يعني كنت قطعتهم déjà من قبل، منين شوفوا منين شاركتكم بالتفاصيل، يعني تفاصيل دقيقة من قبل، بغيت هذه المرة ندير لكم ملخص شامل كامل في هذا الكيك، يعني بلا ما نكثر عليكم الهضرة، ما غير نهدر المفيد. بعد ما درت هذيك الجينواز تاعي، نروح ندير فيها ال ganache monté. وشوفوا لهنا في ال ganache monté البنات، كي درتو راني ما درتش في الاطراف، يعني هي في normalement ندير كامل في الاطراف عاد باش نجي للوسط، بصح هذه المرة درت العكس. كملوا الفيديو نقول لكم علاه. من بعد زدت شرائح من هذاك البنان، ونحكم chocolat à tartiner ونديرها هكا من الفوقه. ديري وكثري يا مدام، البنه راهي هنا. حق ربي الله يخرجوا هذا الزوج هايلين، البنه الحقيقية المقيقيه هكا. المفيد كي ندير فماك نسيي نمشيهم باش كامل تجي فيهم نسب متساويه، ماشي واحد ياكل وواحد ما ياكلش. من بعد لهنا رحت درت لهم، voilà، روح درت لهم اللوز. اي والله درت اللوز اللي هنا من فوقه، وقلت لكم باللي soit اللوز soit الجوز، درتهم قليتهم من قبل. درك نروحوا للطبقة ال deuxième، واش درت فيها؟ على خاطر طبقه فيها بنه والفوقانيه بنه. دركا درت هذيك الطبقة ال deuxième، اكيد راح تشربوها وبال bien، يعني هذاك الجينواز تاعك لازم تشربيها بال bien بهذاك ال sirop اللي صنعناه. من بعد تروحي ديري طبقه من الكريمه، وكما قلت لكم مانيش راح نوصل الاطراف، يعني مانيش حنكثر في الاطراف، غير حاجة قليله، وكملوا تعرفوا قلتها لكم. من بعد ندير شرائح من البنان، حبه بنان كفاتني حق ربي، يعني ما ماشي حاجة كبيره. تقولوا لي درتي كاع هذا صلح، ماشي حاجة كبيره. l'essentiel ديروا الشيء اللي عندكم ديروا به، انا برك الله شاركتكم بحشو بنين، وانتم اللي كانت عندكم ديروها. من بعد درت مطوفيا، ديري ثانيك. من بعد نجيبو ال feuilletine، ال feuilletine والطوفيا، وراح نزيدو لها دركا الجوز ثانيك بنة، يعني طبقة بنة على طبقة صدقوني. على خاطر شوفوا الجوز مع الطوفيا يجي mix هايل. عيزت لهم ال feuilletine. ال feuilletine هذاك اذا كليتي ذاك ال layer cake تاعك ثم ثم راح تحسي هذيك بال la croustillant تاع كيف اسمه تاع ال feuilletine، بصح اذا خليتيه يبطى اكيد راح يرجع طري، هكا باش نكونوا صريحين من الاول. من بعد نكمل الطبقة تاعنا وحده ورقتها وحده ورقتها. وخليني باش نقول لكم لهنا، اذا ما فهمتوش كاش عفسه قولوها لي تحت في les commentaires. وباش نقول لكم حاجه، مرحبا بكامل المشتركات الجدد اللي انضموا لقناتنا درك، مرحبا بكم والف مرحبا. المفيد البوبيات والحبايب، بعد ما كملتهم كامل نروح باش نطلع la chantilly. في الشونتيي اللي هنا خدمت براسيم هكا باش على الاقل واحد ينصحكم ماركة شابه، على خاطر كامل les chantilly اللي نستعملهم يهبلوا يهبلوا. المفيد la chantilly درت 3 كيسان من la chantilly مع زوج كيسان تاع الحليب وطلعتهم، لازم تكون هكا حاكمه روحها. و par rapport ال layer cake هذا تاعي كنت حركت واحد شوية ما تمركوهاش. و par rapport ال layer cake تاعي راح نخلوه على الاقل 6 سوايع في الفريجيدار قيس ما يتماسك. لهنا خليني باش نجاوبكم علاه في الكاناج ما وصلتوش الاطراف، على خاطر راح نلونه ولا راح نغطيه بالابيض، راح نغطيه بالشونتيي. كون توصلوه للاطراف بزاف وتجي تغلفيه بالابيض، اكيد هذاك الكاناج ولا هذيك الشوكولا راح تطلق لك في la couleur البيضاء، وهكا راح تخسري المنظر الابيض ولا اللون الابيض. هكا باش تعرفوا ونحكي لكم في التفاصيل، هكا باش ما تخلطوش. ومن بعد. نحكم هذاك la chantilly كيما شفتوا بال spatule، ندير quantité quantité. من بعد تحكمي spatule وتبقاي تدوري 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 حتى وين تتلاقاي مع ملمس املس، سطح املس. كم فهمتوها؟ لهنا خليني باش نشارككم بهاد l'astuce في الشونتيي. كيما تعطيكمش هذاك l'effet زعما هذاك اللي يكون رطب رطب رطب، واش تروحوا ديروا؟ spatule تاعكم تروحوا تشمخوها في الماء، ديروها تحت العين، من بعد عاد باش تجي تخدمي بها. وكي ديري هذه العفسة تاع الماء، يعني كي تشمخي ال spatule تاعك بالماء، راح يعطيك هذاك الملمس الاملس اللي نتوما فهمتوه باينه. ولا هنا جيبي لي كامل الملونات اللي عندك. انا كنت جبت ال noir وجبت ال rose وجبت ال jaune. Par rapport ال prix تاع هذا les colorants هذو راه يدير 13000. نجيبوا لهنا شوية تاع la chantilly ونلونوها باللون الوردي. انا راح نبدا باللون الوردي على خاطر باينة باللي الطفلة مش راح نخير الازرق. Donc نبداو باش نشبحوا هذاك الكيك تاعنا. راح نبداو بالزيكزاك هكا يكون خفيف من الفوقه. شوفوا شوفوا، حنا كامل تفرجنا les Mickey، donc كل واحد راه في راسو موديل. نتوما روحوا طبقوه وبحثوا لي كامل التطبيقات تاعكم في الانستغرام، واللي باينة راح نكون مستنيتكم. L'essentiel، شفتوا كيفاش راني ندير في هذاك الزيكزاك ونسيي ال maximum باش نعطي لها هذاك الشكل الاملس، وباينه باللي راح نستعمل الماء. شوفوا لهنا راني بالمغرف ونديرها في الماء ونسيي نرجع السطح تاعها املس كيما راكم تشوفوا، حتى وين نكمل مع هذاك اللون الوردي. بعد باش نروحوا ونجيبوا شوية تاع شونتي مرة واحدة اخرى. شوفوا هذوك ثلاث كيسان تاع شونتي كفاوني من الاول للتالي. نجيبوا شوية تاع شونتي نلونوها باللون الاصفر كيما راكم تشوفوا، يعني تبقاو ديروا حتى لوين تحصلوا على اللون اللي راكم نتوما باغيينه. ولا هنا حبايب قلبي، خليني باش نقول لكم على واحد النقطة هذا وين تفكرتها، واللي هي اكيد كي راح تستعملوا الملونات وتكثروا، يعني باينة باش نتحصلوا على اللون باغيينه راح نبقاو غير نزيدوا في الملون. خليني باش نقول لكم باللي البنه تاعو ما راحش تكون بنينه، يعني البنه تاع شونتي كي تزيد لها الملون وتزيد لها ماهيش حتكون بنينه، يعني حتكون ناقصه. هاي العفسة ديريها في راسك قبل ما ديري هذا الكيك. بصح الشكل تاعو cute والشكل تاعو يغير، donc ديريه ولو مرة واحده. لا بغى مرة في حياتك روحي ديري هذا الكيك وحقي احلامك تاع صغرك تاع نروحو ناكلو ماكله les Mickey. المفيد، درت هكا خط في النص بهذاك اللون ال jaune، درت زيكزاك خفيف من تحت، ودركا باش نروحو نحدو الحواف تاعنا باللون الاسود. كنت درت باينة شوية تاع شونتيي مع شوية تاع colorant كحل، ماشي شوية والله غير درت بزاف، درت تقريبا مغرف صغيرة معمره تاع colorant كحل. C'est pour ça البنه تاعهم تكون ناقصه. المفيد، ونروحو نحدو كامل هذاك الحواف تاعنا. لهنا درت معكم غير بالعقل، من بعد نسرع الفيديو parce que باينة كيفاش راني ندير بلا ما يكون شرح بزاف. ومن الفوق كيما شفتوني درت هاك les وردات، هي باينة باللي les Mickey ما فيهمش الورد من الفوق وديك la douille الشابه، donc راح يكون عندهم ورد من راسهم، donc اكتفيت بهذاك الورده هكا عشوائية من الفوق وحديت كامل الحواف تاعي من تحت. ودركا بدينا نخرجوا بهذاك الكيك الكرتون هكا، كيك الميكي. قولوا لي تحت في les commentaires واش كنتو تفرجوا les Mickey في صغركم؟ انا شخصيا كنت نتفرج الجاسوسات، كنت نتفرج سكوبيدو، كنت نتفرج اوبا اوبا. ربي كنت فكرتهم جاني الضحك. تحت قولوا لي نتوما واش كنتو تتفرجوا. L'essentiel، هذا اللي راكم تشوفوا فيهم، هذو الخطوات الصغيرة اللي درناهم في هذاك ال rose راح يعطيك هكا كيك حقيقي تاع les Mickey هكا، ودوك الدوايرات، يعني كل حاجة زادت النص، ومن الفوق كنت درت شمعه. دركا باش نقسموا الكيك تاعنا ونشوفوا المنظر من الداخل، يعني vraiment ما راحش يكون منظر ما راك داير الصح في البنه. شوفوا لا كيف فتحتوا معكم كيفاش يكون. يا البنات يا البنات يا البنات يا البنات، ديروه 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 على خاطر vraiment يهبل السواس، surtout من كل طبقه البنه تاعها ما تشبهش الطبقة اللي فوقها، يعني اكيد راح تخرجي في اجمل حشو تكوني ذقتيه. L'essentiel حبايب قلبي، وصلنا la fin تاع la vidéo. بصح قبل ما تروحوا وتخلوني ما تنساوش باش تشجعوني بهذاك ال j'aime، راني مسحقاته من عندكم وبالبزاف، يعني خلي لي j'aime، راكي vraiment خاسرة والو. ما تنساش ثانيك باش تخلي لي commentaire، قولي لي فيه كاع واش راكي باغية تشوفي من القدام، sinon خلي لي غير ايموجي. واللي مازال ما اشتركش تشترك وتنضم لقناتنا. ومبقى لي غير نقول لكم سلام، تهلاو لي في روحكم ونحبكم ونموت عليكم، سلام.